السلام عليكم الزوينات الغزالات ديالي، مرحبا بكم في قناه مدحتي كالعاده وديما الجديد. ديما ان شاء الله جبت لكم الفقاس بريستيج اللي غني على التعريف. هذا الفقاس بريستيج اللي كنشوفوه في جميع المناسبات وجميع الاعياد وجميع الاعراس. الوغ اليوم جبت لكم هذا الفقاس بريستيج بطريقتي انا بمكونات ناجحين 100%. فريمون غتحصلي على فقاس رائع، مكونات موجودين عند كلاله مولاتي في البيت وبطريقه جد سهله، ما غاديش ياخذ لك بزاف ديال الوقت. هانتوما معايا، ولا عجبتكم الطبق ما تنسوش باش ديروا ابوني للقناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد وتبارطاجيوها مع الاهل والاحباب، ولما لا تخليو شي كومونتير، ندوك لي كومونتيرات الزوينين ديالكم. هانتوما معايا ندوزو طريقه التحضير. بسم الله ونبداو على بركه الله. المكونات ديالنا اللي غادي نحتاجو لتحضير فقاس بريستيج على هذا الشكل كما كتشوفوا في الصوره. اول حاجه غادي نحتاجوها هما 4 ديال البيضات، غادي نحتاجو نص كيلو ديال الدقيق الابيض، وغادي نحتاجو المشماش مجفف ممسوح ومغسول، غادي نحتاجو الكركاع، غنحتاجو الزبيب، 2 معالق ديال الزنجلان، قبيصه ديال الملحه، نص كاس تقريبا ديال الزبده اللي غادي ندوبوها، اللوز ايفيلي، 4 كاس ديال الماء زهر، كاس ديال العنبه ديال السنيده، نص كاس ديال العنبه ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، 2 خمارات ديال 7 غرام اللي غادي يعطيونا 14 غرام، وغادي نحتاجو وحده ديال لافاني. بالنسبه للفواكه المجففه اللي عندك على مولاتي، عندك اللوز، عندك اللي عندك في الدار بغيتي تستعمليه كاوكاو، ممكن باش تضيفيه في هذه الوصفه ديالنا. وهنايا كما كتشوفوا في الصوره عندي العجانه اللي غادي ندوز فيها كل شيء. فريمون هذا الفقاس كيجي رائع وبنين. الا ما عندكش لاله مولاتي العجانه، ممكن باش ديري الطراب اليدوي او لا الطراب الكهربائي، تودعي فيه جميع المكونات كما كتشوفي في الصوره. هنا غادي نوضعوا 4 ديال البيضات اللي عندنا، غادي نزيدوا عليهم الزبده اللي دوبت تقريبا حوالي نص كاس ديال الزبده، نص كاس ديال الزيت، غنزيدو عليه كاس ديال السكر سنيده ديال العنبه، غنزيدو عليها قبيصه ديال الملحه على حسب الذوق، غادي نزيدو عليها 2 معالق ديال الزنجلان، وغادي نزيدو عليها نص كاس ديال الحليب، غنزيدو عليها لافاني، سكر ديال لافاني، غادي نزيدو عليها 2 الخمارات اللي وضعنا هنا، راه تقطع ليا لا فيديو حتى هما غادي نضيفهم. وهنايا بديت الكل في العجانه باش يتخلطوا جميع المكونات اللي وضعنا باش يتجانسوا مع بعضياتهم، وغادي نرجع معكم. ومن بعد جميع العناصر تجانسوا مع بعضياتهم، المكونات اللي عندنا غادي نزيدوا الدقيق ديالنا. غير هو بالنسبه للطحين ما خصناش نحصلوا على واحد العجينه اللي تجينا ثقيله، خصها تجينا واحد العجينه خفيفه شي شويه. هذا هو سر النجاح ديال الفقاس، ان العجينه ما تكونش قاصحه بزاف. الوغ هنا غنبقى كنزيد شويه بشويه حتى نحصل على واحد العجين ونرجع معكم. وهذا هو الشكل ديالنا ديال العجين. كنحصلوا على عجين كما كتشوفوا في الصوره، ما يكونش قاصح بزاف، حيت من الاسرار ديال الفقاس باش كيجي زوين ويجي هشيش هو ان العجينه ما تكونش ثقيله بزاف، تكون قاصحه. كل ما كانت العجينه قاصحه كل ما الفقاس ما كيجيناش زوين، تقدر العجينه تفرتت لنا في التقطاع. الوغ هكا بهذا الشكل تتكون هشيشه فريمون كتجي رائعه. العجين ديالنا هو هذا كما كتشوفوا في الصوره. غادي نقوموا بهذه العمليه كما كتشوفوا، وغادي نقطعوه على كويرات هكا، ومن بعد غادي نشكلوا كويرات اللي غادي نحتاجو كما كتشوفوا. غادي نكوروهم وغادي نحطوهم على جانب. هذا هو الشكل ديالهم اللي كورناهم. وهنايا ملي حصلت على دوك الكويرات على هذا الشكل غناخذوا وحده بوحده. غناخذ الاولى، غادي نفرش ورق الزبده اللي ضروري، وغادي نوضع فوق منه داك العجين ديالنا، وغادي نطلق العجين بالدلاك. غنوضع فوق منها ورق الزبده وغادي نطلق العجين ديالنا بالدلاك. فريمون هاد الطريقه كتجينا ساهله ما كتعذبناش.
المقاس كما كتشوفوا في الصورة. غادي نطلق ديك العجين وهنايا حصلنا على عجين رقيق كما كتشوفوا في الصورة. هذا هو الشكل ديالنا ديال العجين اللي كيخصنا نحصلوا عليه. وهنايا عندنا واحد البيض ديال البيضه كما كتشوفوا في الصورة مطرب. غادي ندهنوا به هذاك العجين ديالنا من الفوق باش هذيك الفواكه اللي غادي نحطوا جافه تلصق كما كتشوفوا في الصورة. ومن بعد غادي نضيف دوك الفواكه اللي عندي غادي نستفهم. وهنايا غادي ندوزو باش غادي ندهنو بالبيض البيض دوك الفواكه الجافه ديالنا. الفوق منها غادي ندهنو جميع الجوانب باش يلصقوا لنا مزيان. وغادي ندوزو من بعد للطريقه باش غادي نطويو على هذا الشكل كما كتشوفوا في الصوره. فريمون هاد ورق المطبخ كيساعدنا في الطوي كما كتشوفوا. غادي نروليوها وغادي نبقاو حتى نساليو. نفس الشيء غادي نديرو لجميع العجينه اللي عندنا. غادي نعمروها ندهنو بالبيض اون بليس نديرو الفواكه الجافه ومن بعد غادي نطويو على هذا الشكل كما كتشوفوا. ها هو شوفوا كي جانا كنحصلوا على واحد الشكل بحال الشكل ديال الكاميرا. وكنجمعوا هذوك الجوانب الاخرين اللي كيبقاو ضروري باش ما يخرجوا لناش هذوك الفواكه اللي عندنا. غنحصلوا على واحد الكاميرا على هذا الشكل كما كتشوفوا في الصوره. وغادي نضغطوا عليها شي شويه وغادي نحطوها واحد البلاطو اللي يكون عندنا فيه حتى هو مفرش فوق منه ورق الزبده. وغادي نكمل انا بهذه الطريقه ونرجع معكم. وهنايا انا فرشت واحد اللاطه اللي غتدخل الفران. درت فوق منها ورق الزبده
وغادي نحط فوق منها الفقاس ديالي على هذا الشكل. غير هو النصيحه اللي غادي نعطيكم، ضروري انكم خصكم تباعدوهم، ما ديرهمش قراب حيت الفقاس كيتنفخ باش ما يتلاصقوش لينا ملي كيكون في الفران، راه كيتنفخ الفقاس. كيخصنا ضروري نخليو بين بعضياتهم واحد المسافه كما كتشوفوا في الصوره. وهنايا كما كتشوفوا في الصوره عندنا صفر ديال البيضه، غادي نديرو فيه معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان، وغادي نخلطوا الكل باش القهوه والبيضه يتجانسوا لنا مع بعضياتهم. ودابا غادي ندهنوا الوجه ديال العجين ديالنا والجوانب مزيان بهذيك القهوه سريعه الذوبان والبيضه كما كتشوفوا في الصوره. غادي ندهنوا حتى الجوانب، خصنا ندهنوا مزيان كما كتشوفوا، ما نخليوش شي بلاصه تبقى بيضه. من بعد ما دهنا مزيان الفقاس ديالنا غادي نوضعو هذاك اللوز إفيلي كما كتشوفوا في الصوره. خصنا نثبتوه مزيان فوق هذاك البيض وقهوه سريعه الذوبان، حيت كيعطي واحد المنظر رائع بزاف. وهنايا غادي ندوزو لطريقه طهي الفقاس ديالنا. وباش يجينا فقاس ناجح بزاف، اول حاجه كيخصنا نديروه على فران يكون بارد، ما يكونش سخون، ما يكونوش عليه الفران نهائيا. كنحط الفقاس ديالي على هذا الشكل، كنشعل عليه الفران على درجه 140 درجه. علاش؟ حيت عندي الفران سخون بزاف. كنشعل عليه غير من التحت ماشي من الفوق، كنشعل عليه غير من التحت وكنعليه في اعلى درجه ديال الفران، وكنخلي غير داك الصهد اللي يطلع. داكوغ، منين شعلت عليه 140 كنخليه لمده 20 دقيقه، كل 2 دقائق 3 دقائق كنبقى كنطل على الفقاس ديالي. ثاني حاجه، ملي كنحسو به شد راسو من التحت كنهبط الفقاس ديالي لتحت وكنشعل عليه من الفوق وكنطفي لتحت. ملي كنشعل عليه لاله مولاتي من الفوق لمده 3 ديال الدقائق. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال البوطه نفس الشيء، غادي تشعلي عليه من التحت وغادي تخليه يكون الفران شاعل بحال الشكل ديال الدميعه، يكون الفران مهيل بزاف، وتحطي اللاطه ديالك في اعلى درجه ديال الفران اللي عندك، توضعي فيها اللاطه ديالك. كذلك نفس الشيء منين كتطفي لتحت وكتشعلي عليه من الفوق ملي كتحسي به طاب. وهذا هو الشكل ديال الفقاس ديالنا من بعد ما كنخرجوه من الفران. ملي كيطيب كيخصو يجينا على هذا الشكل ذهبي. خلينا الفقاس ديالنا من بعد ما برد كندير له السلوفان على هذا الشكل وغادي ندخلو للثلاجه لمده 3 ديال السوايع، ولا عندك الوقت ممكن باش تخليه يبات حتى لغد ليه. من بعد 3 السوايع غادي نخرجوه من الثلاجه وغادي نقوموا بطريقه التقطاع. غادي نبداو نقطعوا الفقاس ديالنا، وهنايا غنبداو كنقطعوا الفقاس ديالنا. ضروري خص يكون عندنا واحد الموس ماضي على هذا الشكل كما كتشوفوا في الصوره. سمحوا لي لا فيديو راه تقطع ليا. هنا غادي نبداو كنقطعوا
فريمون كما كتشوفوا في الصوره ها الفقاس ديالنا كيجي زوين ملي كيتفرتت ما حتى شي حاجه. وكنبداو كنحطوه فواحد اللاطه ديالنا اللي غادي ندخلوه للفران، وانا غادي نستمر بالتقطيع وغادي نوريكم الطريقه. هنايا الفقاس ديالنا من بعد ما ستفتو في اللاطه على هذا الشكل غادي ندخلوه للفران بدرجه حراره 150 العافيه شاعله من الفوق ومن التحت لمده 20 دقيقه. والناس اللي كيبغيو الفقاس يجيهم محمر بزاف بامكانهم باش يخليوه في الفران حتى كياخذ داك اللون الذهبي. انا بغيتو يبقى ابيض حيت هذا الفقاس بريستيج ماشي بحال الفقاس العادي اللي كنديرو كيخصو يبقى اللون ديالو ابيض، غير يكون شاد راسو. ملي كتحسوا به قطاح سي بون كتخرجوه من الفران. اي فوالا هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الفقاس. كنقدموه على هذا الشكل. منين كيبرد كناخذ واحد الطبق ديال التقديم وكل واحد كيبغي يقدمو، كيقول واحد كيبغي يدير له في الديكور. انا قدمته على هذا الشكل فريمون كيجي لذيذ وكيجي رائع. كما كتشوفوا كيجيو هذوك الفواكه الجافه كما كتشوفوا في الصوره، كيجي مزوق فريمون كيجي رائع وكيجي لذيذ لذيذ لذيذ. وكنتمنى باش تجربوا هذه الوصفه. وكالعاده الا عجبتكم ما تنساوش باش تخليو شي كومونتير من دوك لي كومونتيرات الزوينين ديالكم، وديروا ابوني للقناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء والى حلقه قادمه ووصفه قادمه ان شاء الله.